بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد الأمين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ظاهرة غريبة في المجتمع تاعنا، سواء في الواقع، في الحياة اليومية الواقعية، ولا في المواقع، c'est-à-dire في الفيسبوك، اليوتيوب، في وسائل التواصل الاجتماعي، هو أننا نشجع الفساد ونشتكي من انتشار الفساد. حنا رانا نشجعوا الفساد بطريقة غير مباشرة. تشوف مثلا المواقع تاع الفيسبوك ولا اليوتيوب ولا، شوف العجب، شوف انسان ولا انسانه. بالضبط انا شفت في قناه، شفت انسانه هي soi-disant فنانه، soi-disant فنانة في حاله سكر، en état d'ivresse، يعني خابطه سكرانه وتسب في ربي مباشره، تسب في ربي، نعم، وتقول كلام السوء وتطيح. ولكن في المقابل كي تشوف التعليقات تسمع غير الله يبارك، انت يا خير منهم، الله ينصرك، الله يحفظك. سبحان الله، انسان يسب في ربي ويطيح ويقول كلام السوء ويقول كاع الفواحش، والناس تشكرها في les commentaires ودير له j'aime وتبارطاجي. سبحان الله. تسمى حنا رانا نشجعوا في الفساد، ماشي الفساد راه مقدر علينا، حنا نشجعوا فيه. حنا ولينا نافقوا، ما فهمناش العقلية تاعنا كيما هكا، نشوفوا انسان فاسد نشجعوه، ومن بعد نبداو نشكيو قال الفساد راه كاين. نديروا الموسيقى تاع الفساد في الاعراس تاعنا وفي الافراح تاعنا وفي les anniversaires، نديروا الموسيقى تاع الفسق وتاع الفساد، ونطلقوا les haut-parleurs ونعتادوا على حرمات الناس، parce que كل واحد عنده حرمه تاعه. normalement بدير موسيقى ديال على حسابك، ومن بعد يخرج لك برا يشتكي من الفساد، المجتمع راه فاسد، الناس راه طيح، الناس راه تسب. ولكن تجي تشوف على حنا نشجعوا فيهم بطريقة غير مباشره. اخي، كي تشوف واحد يدير حاجة ماشي مليحه، على الاقل خايف منه، ما تشجعش. ما تبغى يدخل روحك، ما تدخلش روحك، من حقك. انت ما عندكش سلطة قضائية ولا تحكم عند الدوله، ولا انت غير مواطن بسيط. ابسط الايمان وضعف الايمان السكوت. اسكت، ما تشجعش، غير ما تشجعش الفساد، ما تغيرش. ربي في الحديث يقول لك: من راى منكم منكرا فليغيره بيده او بلسانه او بقلبه. يا خويا، تغير، غير ما تشجعش وما تغير والو، ما تشجعش برك. لا تشجعوا الفساد، لا تشجعوا الفساد ثم تشتكون من الفساد. والسلام عليكم ورحمة الله، والفهم فهم.